بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعلنا نكالا لما بين يديها فجعلنا نكالا لما بين يديها فجعلنا نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وما خلفها وموعظة للمتقين وما خلفها وموعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قالوا أتتخذنا هزوا قالوا أتتخذنا هزوا قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين